هاي جايز، نتمنى تكونوا كاملين بخير. جيتكم اليوم بفيديو جديده واللي غتكون على البريبا. بزاف د المعلومات على البريبا، فحال لي فيليير اللي فيها، كيفاش تقدروا تدخلوا البريبا سي ان سي اولا المبادرات الوطنيه المشتركه. والا كنتوا مهتمين وعجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، سبسكرايب وتكليكيو على كلوش باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديو ديالي. اوسي الا عندكم شي سؤال خليوه في لي كومونتير، ان بلانين باش ندير واحد لا فيديو ونجاوب على الاسئله ديالكم اللي عندي في يوتيوب. دونك نجاوب على البانش اوف يور كويشنز. دونك فوالا، قبل ما نبدا غنهضر شويه على الباركور سكولير ديالي. دونك اللي عنده علاقه بالبريبا بيان سور. دونك كنت في 6 سيونس مات، ابري باك سيونس مات بي، ابري درت البريبا ام بي اس اي، ام بي في سبي بيان سور. اي فوالا من بعد البريبا ابري سي ان سي تي بي او وداكشي كامل اللي داز افيكتيت لاياك، وكنت جيني انفورماتيك. دونك ابري كنت جيني انفورماتيك، دوزت الكونكور ديال ايكنا. اي دابا انا في لا فيليير ايكنا، جو سوي اون 3e année ايكنا، c'est-à-dire ingénierie en contrôle de navigation aérienne. ونبداو باول سؤال، اللي شنو هما لي سي بي جي او اولا لي كلاس بريباراتوار او غروند زيكول اولا الاقسام التحضيريه للمدارس العليا. دونك هما واحد لي 2 ans كيقراو فيهم لي زيليف بزاف ديال لي ماتيير، والبروغرام كيكون ان بو شارجي حيت كيقراو بزاف ديال كيف ما قلت المواد وبزاف ديال لي كور، باش ابري 2 ans كي يدوزوا لو سي ان سي اولا لو كونكور ناسيونال كومان اولا المبادرات الوطنيه المشتركه اللي كتاهلهم فاش كيتكلاساو في داك لو سي ان سي. من بعد كيختاروا يدخلوا في لي زيكول اللي بغاو، اولا كيدوزوا لي سي اف، كيدوزوهم زعما بجوج، كيدوزوا لي سي اف اولا لي كونكور فرونسي باش يمشيو على بغاو يلقاو في دي زيكول d'ingénierie française. Voilà, les prépas qui يكونوا public ولا privé. بالنسبه لي prépa public دونك كيقدر اي واحد عنده ان باك سيونتيفيك ولا ايكونوميك يدخل ليهم. بالنسبه لي بريبا ليترير ما كاينينش هنا في المغرب، دونك اللي عنده مثلا باك ادبي ما كيقدرش يدخل بريبا. باغ كونطخ واحد باك مثلا سيونس مات، سيونس فيزيك ولا اس في تي كيقد يدخل البريبا، ولا ان باك بيان سور ديال ايكونوميك كيقدر يدفع البريبا. غالبا كيدفعوا ليها في ديك الوقيته الاخر قبل من الباك، كيجي الموجه ولا كيتعمى وقيله شي حاجه اونلاين. وابري لو باك والنتائج وكلشي كيخرجوا لي ليست برينسيبال ديال البريبا. دوك لي ليست برينسيبال ولي ليست داتون، دونك لي زيليف كيتكلاساو على حسب واحد لو كويفيسيون كيحسبوه. داك لو كويفيسيون كيكون كيعتمد على النقط. هنا غنكتب لكم لي ماتيير اللي كيعتمد عليهم، ما عقلتش عليهم كاملين، مي عارفه الفرونسي، المات والفيزيك ديال الباك، الفرونسي ديال 6 دونك بزاف لي ماتيير. بالنسبه لي فيليير ديال البريبا كاينين هنا في المغرب، كاين 4 ديال لي فيليير: ام بي، بي اس اي، تي اس اي اي او سي تي. ما متاكداش واش كاينه او سي اس في المغرب حيت ما كانتش في السونتر ديالي، وكيف ما قلت قبيله ما كاينينش دي فيليير ليترير حيت ما كاينينش دي بريبا ليترير. دونك ام بي مات فيزيك، بي اس اي فيزيك سيونس اندستريال، تي اس اي سي تكنولوجي اي سيونس اندستريال، اي او سي تي ايكونومي اي كوميرس اوبسيون تكنولوجيك. دونك لا ديفيرونس بين هاد لي ماتيير، كاينه اون ديفيرونس هاد لي فيليير. كاينه لا ديفيرونس ولا الفرق بيناتهم هو بيان سور لي كور اللي كاينين فيهم. فحال دابا كنلقاو في ام بي، كاين ام بي و بي اس اي عندهم نفس لي ماتيير، مات فيزيك اس اي سيونس اندستريال بزاف. دونك فوالا كاين اختلاف كيف ما قلت دابا المواد اللي كتقراو في كل شعبه ام بي ولا بي اس اي ولا تي اس اي. كاين اختلاف اوسي مثلا في المات، كاينين دي ماتيير ولا دي كور في المات ديال الام بي صعب وقتها زايدين على لي كور ديال المات ديال بي اس اي، كيف ما كاينين دي كور ديال جو بونس الفيزيك سيونس اندستريال زايدين على الفيزيك وسيونس اندستريال ديال ام بي. بالنسبه للاو سي تي هي فيليير ديفيرونت عليهم حيت هي فيليير ايكونوميك، وهاد 3 سو سون دي فيليير سيانتيفيك، دونك لي ماتيير توتالمون ديفيرونت. كاين اوسي اون غروند ديفيرونس اللي هي
لو نومبر دو بلاس في لي زيكول دانجينيوري ولا عدد المقاعد المتاحه في كل ايكول دانجينيوري. دونك كنلقاو بلي ام بي كتحتل زعما المرتبه الاولى. دونك كاين بلوس دو 2000 بلاص بالنسبه للام بي، الوغ كو بور البي اس اي كاين شي 912 بلاص، اي بور تي اس اي كاين شي 617 مقعد. هاد لا ديفيرونس ديال المقاعد المتاحه لكل شعبه الام بي ولا البي اس اي ولا التي اس اي، فحال لا ديفيرونس اللي كتكون بين مثلا الشعب ديال مثلا سيونس مات و سيونس فيزيك و سيونس اكسبيريمونطال. كنلقاو بلي مثلا العلوم رياضيه كيكون عدد كبير منهم عندهم مقاعد في لي زيكول في لي زيكول دانجينيوري بحال لينسا بزاف ديال لي زيكول. الوغ كو بالنسبه باغ اكزومبل العلوم الجايبيه كيكونوا المقاعد اقل. وهادشي كيعني بلي مثلا الا شي تلميذ مثلا في سيونس مات جايب 14 يقدر غيكون عنده بلوس دو شانس باش انه يدخل مثلا لينسا على واحد جايب 14 في سيونس اكسبيريمونطال. دونك لا ميم شوز بالنسبه للام بي تي اس اي و بي اس اي. ان ليف اللي تكلاسا مثلا جو سي با 1600 عنده بلوس دو شانس باش يدخل لي زيكول ويدي دي فيليير اللي بغا على واحد باغ اكزومبل اللي مكلاسي بالميم رابور في شعبة واحدة أخرى بحال البي اس اي ولا التي اس اي. بالنسبة لي ماتيير اللي كيقراوهم ما قلت قبيله الام بي، دونك كاين كيقراو 7 ديال لي ماتيير في البريبا. دونك لي ماتيير اللي كتقراو كنلقاو المات، الفيزيك، سيونس اندستريال ولا اس اي، traduction, l'anglais, français et l'informatique. دونك السؤال اللي كيتسول بزاف، واش لي بريبا صعاب، واش نقدر ندير البريبا؟ بالنسبه للبريبا جو بونس كو واحد الحاجه اللي كومون فيها ومعروفه فيها اللي اي واحد تسولتيه يقرا في البريبا يقول لك باللي البروغرام لي شارجي وكاينين بزاف ديال لي كورس كوم تساليوهم في واحد 3 تريمستر. دونك غالبا كتلقى راسك في الاخر العام وباقي البروف مدابز باش يكمل البروغرام ديالو، حيت البروغرام بيان سور شارجي بزاف. كاينين بزاف ديال لي دوفوار لا ميزون، لي دي اس بزاف دوفوار سورفيي وبزاف زعما ديال لي تروك فحال هكا. مي بيرسونيلمون ما كنظنش ان البريبا شي حاجه اللي لايك ما عرفتش something واو، لا شي حاجه اللي ما تقدش ديرها. ولا كاين اللي كيقول لك لا حقا انت ما تصلحلكش البريبا ولا ما تقدش على البريبا. جو بونس كو وهذا زعما الاعتقاد ديالي هو ان اي حاجه مشيتي فيها كانت كتعجبك ولا كنتي باغي ديرها ما غتقولش واش نقد عليها ولا لا، حيت الا درتي جهدك بقيتي مزيان بيان سور وبقيتي اجور غادي زعما الكليشي البريبا، ولكن بقيتي اجور بقيتي كتخدم من نيتك your working that hard، ما كنظنش انه it will be زعما impossible for you. هذا بالنسبه لي سو كي فيز مثلا لي زيكول دانجينيور المغرب. بالنسبه لسي اف ولا لي كونكور فرونسي صراحه ما عنديش ايدي، دونك ما لقيتش نقول واش البريبا سهله ولا صعيبه بالنسبه للناس مثلا اللي كيفيزيو لي كونكور فرونسي ولا بغاو يمشيو لفرنسا باش يقراو. واحد الحاجه وحده اخرى في البريبا هي ان لونفيرونمون ديالها الي تري كومبيتيتيف. دونك كتلقى في البريبا كلشي باغي يقرا، كلشي باغي مزيان يجيب مزيان في البريبا، كلشي باغي يتكلاسا. دونك تما كيكون الجو ان بو ديال فهمتي ديال سي هذا هو الجو اللي صلي جيتي في شي كلاس فيها نيردز او something like that كتلقى كلشي باغي يقرا، ولا كنتي انت من النوع اللي ما كيقراش بزاف ولا شي حاجه وكيتاثر بالناس اللي كيقراو وهو ما كيقراش، هادشي غيقد ياثر فيك. بيان سور غيكونوا بزاف ديال لي تروبل. زعما انا كنظن بلي هاد لي تروبل وهاد الواحد فاش كيتحدى راسو وكيظن بانه وصل لليميت ديالو، بونس كو كاينين في اي بلاصه. كيف بقيتي زعما في البريبا ولا دزتي لانسا من الاول ولا مشيتي لافاك ولا اي بلاصه، هاد البلان زعما كاين في اي ايكول. كاينين المينتال هيلث ايشوز لو فيت ديال انك كتكومباري راسك بزاف د الحوايج هادو زعما كاينين في اي بلاصه. بالنسبه ليا واحد السؤال كيتطرح بزاف اوسي اللي هو الافاق ديال البريبا، او الا دخلت البريبا شنو هما الافاق ديالها.
وانا كدوزو سي ان سي وكتكلاساو فيه، كدوزو حتى تي بي او بيان سور. كي تكون عندكم لا شانس انكم تكلاسيو لي زيكول اللي بغيتو، لي فيليير اللي فيهم لي زيكول دانجينيوري، بحال مثلا لاياك، ليمي، لو اش تي بي. دونك بزاف ديال لي زيكول دانجينيوري يعني انسام، دونك بزاف. كاين اوسي لا بوسيبيليتي ديال انكم دوزو لي سي اف ولا لي كونكور فرونسي، دونك وتقراو من بعد فاش بيان سور تنجحوا فيهم دوزو لي زيكري لي زورو، انكم تمشيو لفرنسا وتقراو في اون ايكول دانجينيوري. What's it all about?